الرحمن الرحيم. كما لاحظتوا اليوم بدا الجمع العام العادي ديال عصبة الشمال الغربي 2015، وهذا العام كيصادف النهاية ديال المكتب اللي هو تحمل المسؤولية ديال 4 سنوات، واليوم غادي يعني ننتخب يعني مكتب جديد. وحنا اليوم في الحقيقة وقفنا كوقفه على هاد 4 سنين اللي تحمل بها المسؤولية هاد المكتب المديري، وكنفتخر ان بعد الانجازات درناها مهمة كتنظيم 2 دوريات وطنية مهمين اللي هي في 2012 نظمنا يعني دوري مغرب العصر، وهاد السنة نظمنا كاس العرش اللي في الحقيقة هاد 2 ديال مشاهده الجميع انه داز من ناحية التنظيم ولا من ناحية المشاركة ولا من ناحية ايواء الناس داز ممتاز اللي الحقيقة شرف لنا كبير وكنعتبروه انجاز لهذا المكتب المديري. كذلك هذا المكتب المديري 4 سنوات مادام العصبة هي فتية العهد حاولنا نرسخوا يعني اسس ديال العصبة هذا، وهذا النجاح ما جاش هكاك، جا من التماسك بين الاندية والمجهودات اللي كتبذلها كان المكتب المديري ولا الاندية جميعا. والحمد لله هذه العصبة هذه حاولت في 4 سنوات تفرض الوجود ديالها وعندها واحد السمعة خاصة في الجامعة الملكية المغربية، وهذا الانجاز هذا هو اللي خلى الثقة ترجع لهذا المكتب اللي كانت راسو هنا، اللي في الحقيقة وضعت الثقة فينا باش نتحملوا المسؤولية 4 سنوات اللي جاينا. فالمكتب ما وقعش فيه التغيير، حاولنا شوية ندخلوا بعض الشبان اللي يتحملوا المسؤولية معنا، واملنا كبير ان شاء الله باش هذه العصبة نرفعوها للامام باش تزيد ترفع المستوى ديالها وتكون الانجازات. وكنتمنوا ان شاء الله التوفيق للجميع. وشكرا.